انا ما كنتش متخيله انكم هتبقوا متحمسين للبراند دي كده. ازيكم؟ انا بسنت سالم، واخيرا اقدر اقول لكم ان انا كوزمتولوجيست صيدلانيه حاصله على دبلومه صناعه وتركيب مستحضرات التجميل. وحشتني الفيديوهات الطويله معاكم. النهارده انبوكسنج مختلف ولبراند انتوا طلبتوها بجد يا جماعه. يعني انا مبسوطه يعني بالجفت دي يعني اكتر منكم. خلينا احكي لكم بقى واحنا بنعمل الانبوكسنج اللذيذ ايه اللي حصل. انا كانت بتجيلي كميه يعني مسجز، اسئله في الاسك، بس انا بستخدم كذا من حلو ولا لا، ايه رايك في كذا من يا جماعه انا مش عارفه البراند دي، طب وريهولي. حرفيا وصلت ان 3 من اصل 5 بنات بتتابع في المتابعه الخاصه بيستخدموا منتج من براند اللي هو انا حسيت ان دي محتله حرفيا. وبعدين نزلت لكم الستوري دي وفجاه لقيت رساله من دكتور اميره من براند بتقولي احنا سعداء ان احنا نقدم لك جفت تجربي فيها المنتجات. اللي هو يا سبحان الله، بتاعي كان واخد تاسك ان هو يدور على اكتر منتجات البنات سألت عنها في الاسك وفي الرسائل في الدي ام على انستجرام بالذات، علشان نشوف ايه المنتجات دي. واذ افاجئ ببراند بعت الجفت دي. انا قلت هي هتبعت منتجين 3، لكن انا بجد اتفاجئت ما شاء الله. يعني بجد يا جماعه بعت حاجات كتير. انا طبعا ما استحملتش، هي لما جت كانت ريحتها فظيعه. ماما اصرت ان هي تتفتح وفتحتها عندها عشان تختار هي عاوزه ايه، بس قبل ما هي تختار خلينا نصور الاول. قلت لها انا هصور وبعدين خدي اللي انت عاوزاه، فخلونا نتفرج سوا ايه جالي من براند وانتوا اللي هتقولوا لي في الكومنتس هنجرب ايه الاول، وعاوزين تشوفوا ريفيو عن ايه الاول. يلا واحده واحده. هنبدا باول حاجه طالعه من الكيسه، ساترن هير سليب كاب، اللي هو بيتنام بيه كده. انتوا تعرفوا ان انا ما جربتوش قبل كده، يعني حقيقي ما جربتوش. جربت الغطا المخده، هو لذيذ وكل حاجه، بس يعني فعلا دي فكره احسن علشان غطا المخده ده بيطلع حبوب. يا بنات بيطلع حبوب. ماشي، تعالوا نشوف تاني حاجه. سكرانشز خليها دي، خلينا نخلع دي عشان شكلنا عبيط قوي. ده حرير ستان على فكره، هو وشين. ماشي، وش ابيض، وش بتنجاني بنفسجي. اللون ده لذيذ قوي، انا بحبه قوي. وواحده بيضه وواحده بنفسجي برضه. لا لذيذ قوي. بصوا انتوا لازم تستحملوني، انا بقالي كتير قوي ما عملتش فيديوهات طويله، فاحنا هنرغي النهارده سوا. خلينا نحطها في جنب بقى عشان الصوت ده. بسم الله. نشوف بقى ايه اللي بعده. ده شايفين ده sensitive area cleanser. تمام، يعني لا انا عايزه اشوف القوام. يا ربي على الجنتله، شايفين جنتل ازاي؟ بصوا يا جماعه، انا مش شايفه انتوا شايفيني ولا لا. فانا هتعامل على هذا الاساس. يعني انا هبص في حته واحده وانتوا قرروا بقى. يعني انا اتوقع ان الكاميرا هنا او اللينس هنا. شايفين ريحته ورد رقيقه بشكل مش ممكن، والريحه مش مزعجه. يعني ريحته حلوه مش مزعجه، ده معناه ان هو امن. لان دايما الريحه المزعجه هي يعني لو هتزعج الاغشيه هنا هتزعج المنطقه الحساسه، فهي مش مزعجه خالص، بالعكس ده ريحته جنتل قوي. تاني حاجه، لا الفيديو هيطول يا جماعه، فلو وراكوا حاجه هاتوا حاجه تشربوها وتعالوا. ماشي. سبرينج ووتر مويسترايزر. سبرينج ووتر يعني الميه الحراريه، فميه حراريه وسيرامايدز، ومكتوب ان هو فيه كولاجين وكوكونات اكستراكت. فلا ده احنا هنجربه. شايفين كل الحاجات سيلد ازاي؟ على فكره دي حاجه تحسب بجد. الباكج نظيفه ومتغلفه كويس. نيجي للي بعد كده، السبرينج ثيرمال ووتر فيشيال ووش. ده غسول
الوش. ده اكيد فوم، مش محتاجه فكاكه يعني، هو فوم وفي ده سلسلك وفي الانتوين يعني هو مش هينشف البشره، وفي كافيين تمام وكامومايل اكستراكت. فالمفروض ان الانجريدينتس دي علشان يغسل وما يطلعش اي حبوب. لا احنا يعني رتبولي كده بقى في الكومنتس انتوا عاوزين تشوفوا مين الاول، علشان في حاجات فعلا حلوة كتير. ده البيكيني برفيوم سيرم، يعني ده السيرم في برفيوم يعني هو فيه ريحة، يعني مش كدابين وبيقولوا لك لا ما فيهوش ريحة او فراجرنس فري وهو فيه ريحة عادي. وللبيكيني اريا بايه بقى؟ بالليكوريش تفتيح، مالتي فيتامين ترطيب، مالتي سبلمنت ترطيب. تمام، يعني دول المفروض ان هما مع بعض، اللي هو غسول المنطقة الحساسة والسيرم المنطقة الحساسة. ده احنا هنجرب بقى، خصوصا انتوا عارفين الحاجات دي بقت تستهويني مؤخرا. عسول قوي لونه ده ايه؟ لا استنى احنا نقرا من على السكرين بقى. الجوري روز اويل، يعني ده زيت ورد، سكين انتي اوكسيدنت انتي انفلاماتوري اويل. في بيحفز، مكتوب ان هو بيحفز الدورة الدموية في الوش، و يعني ده تونر تمام، وبيرطب وبيفتح. اوكي، لونه عسول قوي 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 قوي، يعني بيفكرني بذا اوردينري، بلون ذا اوردينري، بس هو لونه لذيذ اكتر. انتوا شايفين؟ اتمنى تكونوا شايفين لان انا مش عارفه انتوا شايفين ولا لا. ديتوكس ماسك، عارفين انا بحب الحاجات دي قوي، يعني الديتوكس، الماسكات اللي بتوعد في ماتشا. جماعه انا اول براند اشوفها بتستخدم ماتشا في سكين كير انجريدينتس، يعني كسكين كير انجريدينتس مش موجود عندنا في مصر على فكره. الكلام ده موجود في اليابان وموجود في الكوري، ما شفتهاش في براند مصري. يعني باين، يا رب باين، يا رب يكون باين. ماتشا وانديان كلاي، جماعه اصحاب البشره الدهنيه يا جماعه هنا. وتي تري اويل ووايلد روز، زهور بريه، وسبريولينا. على فكره يا جماعه بجد الحاجات دي مش موجوده في براندات مصريه، يعني كوري وياباني بس. نيجي للي بعد كده، ساليسيليك اسيد سيرم، طبعا معروف للبشره الدهنيه بتعاني من حبوب كتير. ساليسيليك نياسيناميد جرين تي، تي تري سينامون، جريب سيد الوفيرا. لا احنا لازم نجرب ده. انا هدور على حد عنده حبوب اكتف قويه علشان يجربه. لا ده انا لازم ادور على حد بجد، يعني لان التيم بتاعي ما فيهوش حد حبوب قوي، فانا هدور على حد حبوب قوي علشان يستخدمه. جنتل ديودرنت كريم، ديودرنت مزيل رائحة العرق. ريد سي، اسمه كده ريد سي all day protection for men and women. اوكي for kids and sensitive skin. ده يعني انا سقف توقعاتي بيعلى، يعني مش عارفه اقول لكم ايه. ده ايه؟ استنوا شوفوه انتوا الاول بعدين هشوفوه. توث بيست، ايوه توث بيست، معجون اسنان. انتوا تعرفوا ان احنا بنواجه مشكله بما ان احنا منقطعين دلوقتي. يا رب يا رب المقاطعه تكمل للابد. الناس بتوع اليوتيوب انتوا عارفين ان احنا منقطعين من زمان، وبعدين الناس على فيسبوك طلبت ان احنا نوقف المقاطعه بعد 3 سنين، والحمد لله المقاطعه رجعت تاني. طبعا مش الحمد لله على الاحداث، بس الحمد لله ان الناس فاقت تاني ان هي تقاطع. واحنا بنعاني في موضوع معجون الاسنان ده. انا شخصيا من الناس اللي كانت بتستخدم سنسوداين، فانا اتمنى ان انا الاقي في البديل بجد. منظف رغوي خالي من الفلورايد كالسيوم لتقوية ميناء الأسنان، يحتوي على مغلظ قوام طبيعي من النعناع والقرنفل. لا احنا هنجرب، احنا هنجرب.
ان شاء الله باذن الله هنجرب. عارفين عجبني ايه غير الباكج نظيف جدا والسيلينج او السيلد باكج اللي هي مقفوله مش عارف هو اسمه سيلد. عجبني حجم المنتجات، يعني شايفين حجمه. خلينا ده نشوف ايه. كاتكس جل كاتكس enrich with chamomile ماكاديميا بندق وهيالورونيك اسيد، يستخدم على بشرة نظيفة لتهدئة الحبوب ويستخدم للجسم بعد ازالة الشعر. شايفين سقف توقعاتي بيعلى، مش ممكن كده يعني. هير ماسك هير ماسك بالهيالورونيك اسيد وبخلاصة الموز، مش عشان الناس اللي بتحب تحط موزة على شعرها، عملت لك الحل وجابت لك الموزة في برطمانة. مع ديب مويسترايزنج ريبير لمدة 20 دقيقة، لا يستخدم على فروة الشعر مباشرة. انا احييكي على الملحوظة دي، لان في ناس فعلا بتحطه على فروة الشعر ويرجعوا يشتكوا من التهيج من القشرة والدهنانة الزيادة والحاجات دي. الله حلو قوي ده، شكله لذوذ. برفيوم بودي ميلك، ده انا اول حاجة هتستخدمها. ده انا اول حاجة هستخدمها، يعني انا احتمال هقفل الفيديو وهستخدمه. برفيوم بودي ميلك فلورا باي جوسي. ده اكيد اسم الريحة. كيوتن دي مادة مهمة جدا للترطيب، وبتستخدم كمضاد للتجاعيد ومضاد اكسدة فظيع. نياسيناميد، كافيين، كولاجين، ليكوريش. يا جماعة تقريبا مدخلة منتجات التفتيح او مكونات التفتيح في كل منتجاتها، يعني دي حاجة حلوة عشان في ناس كتير بتسأل عن الموضوع ده. يستخدم كمرطب ومرمم للجسم. اوكي، في كولاجين ويوريا وهيالورونيك. على فكرة الموضوع ده هيبقى حلو قوي، بالذات للناس اللي بتجف قوي في الشتاء واللي عندهم جلد وزة. فهنجرب، يعني انا يا جماعة بكلمكم من وجهة نظر كوزمتولوجيست. خلاص بقى يا جماعة، انا هجيب الشهادة وعلقها هنا. وبادي ميلك الكونسيستنسي بتاعته شكلها حلو. مش عارفة يعني، يعني هنشوف ده بادي ميلك ولا بادي باتر. بصوا شكله برضه كيوت قوي، كيوت اللون البينك ده برضه. نيجي بعد كده، خلاص الشنطة بتخلص يا جماعة. لو حاسين ان انتوا اتأخرتوا جامد. باي هير لوشن، هير ريديوسينج لوشن. اوكي ده لوشن لتقليل نمو الشعر بعد الازالة. لا ده احنا هنعرف بقى الموضوع ده. سعد اكستراكت، زيت السعد. not a big fan of زيت السعد، بس نشوف الموضوع ده برضو. يستخدم بعد ازالة الشعر من الجذور مرتين لمدة اسبوع، ونكرر الطريقة بعد ازالة الشعر مرة اخرى. بس ده هيفرق معايا نسبة الصعد اللي موجودة. فاحنا خلونا نسأل دكتور أميرة ايه النسبة اللي محطوطة فيه، علشان يعني انا بالنسبة لي هقول للتيم بتاعي يستخدمه ولا لا، عشان انا مش يعني للأمانة يا جماعة انا مش بيك فان او مش من محبين زيت السعد ابدا. الله برضو شكلها حاجة لذيذة قوي. جيلي سكراب ماتشا برضو. دكتور أميرة أنا معجبة بيكي بجد. مدخلة الماتشا في منتجات المفروض ان هي يعني منتجات المفروض ان هي سنجل ميد، او حتى لو معمولة في معمل، فيعني هي مسؤولة من شخص واحد مش شركة، فإنها تفكر ان هي تحط ماتشا او تدخل مادة جديدة مش موجودة في مصر لحد دلوقتي في منتج المفروض ان هو يعني مش بيدخل في عمليات معقدة. انا احييكي بجد.
ماتشا جرين تي سكراب، يعني ده فيه ماتشا ماشي، وفي كافيين وفي فيتامين اي وفي الانتوين عشان ما ينشفش الجلد، وفي جرين تي. يعني هو سكراب هيتعامل مع جلد الوزة بكذا تكنيك، انتوا متخيلين؟ ف ده برضو انا هجربه. اخيرا وليس اخرا، الله تعرفين يا جماعة من زمان ان انا بحب ضوافري وبحب اهتم بيها، مع الخلفة والأمومة انا هفتحه معاكم، والغيارات طول النهار، والبامبرز، مش بامبرز بقى، الدايبرز ماشي، او منتجات الحفاض او الحفاضات. لا استنى، منزلش، استنى. ده جل، ده مش زيت، ده جل. فبجد الضوافر بتتأثر، يعني بتتأثر جامد. يعني ضوافري ما كانتش بتبقى يعني كده قصيرة قوي، عمرها ما كانت كده يعني، وبتاخد وقت على ما بتطول. طبعا بقصها على طول عشان ما تعورش البيبي. الله، لا بصوا، وخلتهم لونهم بينك، حلو. لا استنوا بجد، لا استنوا نقارن لكم. يعني انا دلوقتي مش شايفه اي حاجه، بس شايفين الفرق؟ ده اللي انا حطيت عليها، ودي مش اللي انا حطيت عليها، يعني دي فاضيه. الله، لا يبقى ده مفضل لحد دلوقتي. وده الاتنين دول انا جربتهم معاكم. اعتبروهم واخدين جرين كارد من قبل ما نبتدي. ماشي، والى اللقاء في ريفيو للمنتجات اللي انتوا هتطلبوها في الكومنتس. ترتبوا، يعني انتوا شفتوا حاجات كتير، اللي طرق على ذهنكم او اللي انتوا فاكرينه اكتبوه بالترتيب في الكومنتس، عاوزين تشوفوه مين الاول. وانا هلبي ان شاء الله النداء بعد فترة التجربة اللي احنا متعودين عليها، الفترة الكافية اللي تخلينا نطلع بمميزات وعيوب وصفات محايدة. وان شاء الله هنزود فيديوهات للاستخدام الامثل، لسه مش متأكدة هخليها استخدام الامثل مع الفيديو بتاع ريفيو، ولا نبقى نعملها فيديو منفصل. انتوا ساعدوني في الموضوع ده نعمل ايه. وجماعة تشرب بسرعة، يعني ما استناش ان هو انا اتعرفت عليكي بناء على ريفيوهات الفولورز بتوعي او البنات بتوعي، كانوا معجبين بيكي، وانا مستغربة يا جماعة، انا عمري ما شفت هاند ميد برودكتس حد بيشكر فيها بالشكل ده. انا بقيت one of your big fans بجد، يعني معجبة باجتهادك، لانك عمرك ما كنت هتوصلي ان ما شاء الله كل الناس دي متفقة عليكي وبتحب منتجاتك وبتتكلم عنك كأنك اختهم، لو ما كنتيش فعلا بتتقي الله وعندك ضمير في صناعتك للمنتجات بتاعتك. وكمان ذكائك، انتي ما شاء الله عليكي مدخلة، يعني زي ما قلتلك انا ما شفتش ماتشا في منتج مصري لحد دلوقتي، ممكن يكون فيه بس انا معرفش، بس انا عرفتك انتي الاول، فانا معجبة حقيقي بذكائك. الباكج بتاعك خرافة بجد، مش يعني الهاند ميد براندز او المنتجات محلية الصنع مش شركات ما بتبقاش بالجودة دي، وانا حقيقي جالي منتجات كتير فلا انا معجبة بيكي، ما شاء الله عليكي، ربنا يحميكي. وانا سعيدة بجد انك اخترتيني، انك تبعتي لي الجفت الرقيقة دي،
انا بجد مش عارفه اقولك ايه، بس انا بجد بشكرك من كل قلبي، وحقيقي حقيقي انا بقيت يعني one of your followers. اعتبريني بتاعك من النهارده يا باشا حقيقي. ف يعني شايفين حتى السلوجان بتاعها، كل منا جميل بطريقة ما. انا حقيقي معجبة بيكي يعني، مش عارفة اقولك اكتر من كده. انا هستناكم بقى تكتبولي في الكومنتس ايه اللي انتوا عاوزينه الاول، وما تنسوش تعملوا سبسكرايب وفولو لو بتتفرجوا على فيسبوك، لايك وشير. طبعا بقى عاوزين تشجيع كتير علشان نرجع نعمل الفيديوهات الرغي الطويلة دي تاني كتير. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. باي.